انا خدام e-commerce، واش تنصحني نشري طوموبيل بالكريدي؟ لا لا، ما ننصحكش تشري طوموبيل بالكريدي، وما تنصحش اي واحد خدام اونلاين كيبدا يدخل فلوس يمشي يشري طوموبيل. وشحال من واحد جاي عندي هنا للمكتب وندم حيت شرا طوموبيل، وكنت قلت لكم ما تشريوش الطوموبيل، ما تشريش الطوموبيل، الله يرحم ليك الوالدين. ها حنا تنهضروا على ال bad influence، كت influença بعباد الله. انت عند راسك باش تقول على راسك وصلتي هو تشري الطوموبيل. راه الطوموبيل اخويا راه غير تتاكل الفلوس. راه والله العظيم هاد الهضرة تنقولها لصحابي، هادشي اللي غنقول لكم قدامي تنقولها ملي تنكون مع الدراري. اقسم بالله جلاله الله، لولا الوضعية الاجتماعية اللي عندي كون لقيتيني تنسوق السانديرو ولا الداسيا لوغان، هي اللي غتلقى عندي، غتلقى عندي فياستا كاع الا غندير فياستا، غتلقى عندي كليو quatre. تنهضر معاك بصح، ماشي تنبيع عليك الوهم، تنقول لك الهضرة ديال المعقول. غتلقى عندي سانديرو ولا تلقى عندي، كون ما كنتش حيت معروف عندي وضعية اجتماعية راه خصني نبان بطوموبيله مزيان. اما قسما برب الجلاله قناعتي الشخصية ما نفوتش كليو سانديرو فيستا. علاش؟ حيت هذيك اخويا داك الفلوس اللي غنمشي انا نشري بهم طوموبيله ب 80 مليون، غنمشي ندير بهم واحد rideau ولا جوج ريدويات، ولا غنمشي ندير بهم واحد l'appartement haut standing نمشي نكريها ندخل ليا صريفه passive income، ولا غنمشي ما غندير بها شي business. علاه انا لا شريت الطوموبيل اخويا، انا هكا شريت اش بغيتي تقول زعما، اش بغيتي تقول زعما انا لاباس عليا؟ fuck الساط. انا الساط علاش نتوما الخوت كتهتموا الراي الاخر؟ بغيت نفهم علاش كتهتم الراي الاخر. خاص الاخر واش انت الناجح كتنجح لراسك ولا تتنجح للناس؟ واش انت ملي كتنجح كتسنى دابا انت ملي كتنجح واش انت كتحدى راسك ولا كتحدى عباد الله؟ راه غيكون على يقين، راه غتجيب الحديدة، شوف غتجيب حديده ب 80 مليون غادي يقول لك انت شفار، انت داير، انت داير، غتجيب غير الهضرة زعما تبغي يقول لك لا اخونا راه خدام ودار وتقاتل، ولا غتجيب شي عين، ولا غتجيب شي مصيبة كحلة تجيك من اين لك هذا. راك فهمتيني، راك فاهم. هادشي اللي غتجيب على راسك. علاش اخو بغيت ندير طوموبيل؟ واش اخويا ديك الطوموبيله ديك الطوموبيله الواعره اللي كتمشي دابا، انا ملي كنشد في l'autoroute 120 راه انت كتشد 120، راه كلنا كنشدو 120 في الطريق كاملين. الدور ديال الطوموبيل شنو هو؟ الدور ديال الطوموبيل هو نهز فيها رجلي فقط لا غير. واش المكانة ديال 20 مليون تتعطي شي تاريخ؟ ما تتعطيش المكانة ديال 10 دراهم. بحال بحال. خاصك انت ملي كتشري شي حاجة تكون انت مقتنع بها، انت انا محتاجها، انا محتاج ديك المكانة، انا محتاج داك الطوموبيل محتاجها. علاش بغيت نشري طوموبيل؟ عندك واحد، شوف عندك مثلا واحد عشرات الاسباب اللي علاش خاصك تشري طوموبيل، وعندك سبب اللي ما خصكش سير شريها اخويا. لقيتي اخويا عندك 20 سبب تيقول لك ما تشريهاش، وسبب واحد هو اللي عندك، وتكون صريح مع راسك، صريح مع راسك، نمشي نشريها ونشري شي حاجة اللي غتهز ليا رجلي. هادوك تيتسموا استثمارات فاشلة. هذيك هي l'influence الخايبة ديال هاد les influenceurs الزمر. كيمشي يدير 20 فيديو هذا ويوتيوب وهذا، وتيبان لك خدام في حديده، تيسحبك انت هذاك راه صافي راه حقق الانجاز. بالله عليك واحد مكلخ سايق طوموبيله عايش غير من التفاهة في يوتيوب وداير هذيك الحديدة، اش من influence كيعطيك؟ تيسحبك هذاك واصل، هذاك راه ما واصلش، هذاك راه نهار تحبس ليه يوتيوب يبدا تيبكي، يجي تيتفتف، والله تيجي تيبدا والله تجي ازمة قلبية. كمنصه طلع ال niveau. انت خاصك تكون راضي على راسك، انت اللي تكون راضي على راسك. fuck واحد اخر اش بغا يقول عليك مزيان واخا. واش انت ملي كتجلس مع راسك وتتحسب فلوس كتلقى عندك فلوس؟ خلي الاخر يقول انت ما عندكش، مالك؟ خليه يقول ما عندكش. لا خاصك انت ملي هي تخدم شوية في الويب خاصك في راس الدرب تبان حطيت الطوموبيل باش يقولوا لك راس الدرب خونا وصل. واخا هما قالوا لك انت وصلتي، فاش نفعوك؟ زادوك في ال compte bancaire، زادوك في النجاح الشخصي ديالك، ما زادوك حتى وزه. راه ما زادوك حتى وزه، صفقوا عليك ما صفقوا، ما زادوك حتى وزه. صاط اصاحبي. ونقول وخلينا دابا هادشي اللي قلت لكم الشفوي، ارانا التطبيقي. راه جا عندي شحال من واحد لهذا البيرو هذا، وقسما بالله تنهضر معكم وحياه ولادي، شحال من واحد خدم في الويب واول حاجة مشى دار شرا الطوموبيل. تيقول لي السي امين شرا الطوموبيل، وقال لي شوف، تيقول لك راه شقيت على السي امين، تيقول لي داك الشيء اللي تتقول لا شرينا الطوموبيل وهذا، ولكن في الاخر جابت لينا العين ما درنا والو ما هذا، وعاوتاني صدق بيعه. غير تشوهتي دابا غير بالعقل كاع، انت ياك شريتيها في الاول وهذا، يلاه بديتي تترقع. تنهضر بعدا مع اللي يلاه تيترقعوا، ما كنهضرش على اصحاب 2 million dollars ولا 3 million dollars، تنهضر على اصحاب تيترقع، باش تكونوا عارفين. وخاص يكون عندك رؤية اخرى للفلوس، راه هذه ثاني مهمه. هادشي تنقول لكم par expérience. انا راه واحد الوقيته كانت تسحبني 50 مليون راه فلوس، واحد الوقيته كانت تسحبني 100 مليون راه فلوس، كنت تسحبني الفلوس هادو. وبزاف الناس عندهم هذا المنظور، دار 50 مليون في ال compte مشى شرا طوموبيل، وفي الاخر هذيك مشى طب في داك الشيء، مشى باع الطوموبيل. انت تشويتي جبتيها من الاول تبان على ولاد الدرب، تيقول لك ها ضربات الحزقه مسكين راه ولا تمشي على رجليه. راه شتي ملي كديرها راه ساهله، راه ملي تتحيدها اللي مشكله، غادي عاد تزيد تشوه. ولاش اخويا نديرها انا من الاول؟ محتاجها ما محتاجهاش؟ واش قادر تمشي في الطوبيس؟ انا وخويا واحد الوقيته راه ما قدرتش باقي نمشي في الطوبيس، وما قدرتش حيت هو معروف ما يمكنش ليا، عندي اسباب. وقتاش درتها؟ حتى تزوجت وولدت، تزوجت وولدت. وراه انا راه تنهضر لك في 2015 راه مشهور، راه قمة الشهره، حيت ما بقيتش قادر نمشي في الشارع، ما بقيتش قادر نطلع للطوبيس، ما بقيتش قادر نركب في طاكسي، وعندي ومرتي ولدات، كان خاصني نشري طوموبيل. وتنقول لك طوموبيل دابا حيت وضعيتي الاجتماعية تستدعي تكون عندي سيارة زوينه. اما انا اقسم بالله العلي العظيم تركب في ال Clio ونركب في الداسيا وما عنديش المشكل. انا راه مرتي شاري لها Mégane، ها هي Mégane، مال ال Mégane مالها؟ شريت لها Clio في الاول، ولكن ال Clio في المغرب شوية ملي تتكون عندك يعني مرا باقا صغيرة وهذا، الله يهدي الناس، مشيت شريت لها Mégane ديال با ديالك الكبيرة سالينا. حيت كاين ال Mégane كاين المرسيدس كاين بحال بحال، باش تكون عارف. الله يرحم لكم، ما تبقاوش تتانفلونساو بشي حوايج اللي خاويين. النجاح راه ماشي هو تكون عندك، ماشي هو تبين عندك طوموبيله زوينه. النجاح راه ماشي هي تكون عندك دار زوينه، فيلا. محتاج اخويا الفيلا سير ديرها، محتاجه عندك ظروف خاصك فيلا، كافئتي راسك ديرها. ما مقتنعش بالفيلا ما نديرهاش tout simplement. شخصيا انا ما ساكنش في فيلا اخويا، ساكن في دار، ما مقتنع. واحد الوقيته كنت ساكن في appartement، ما مقتنعش، ما محتاجهاش. فلسفة ايلون ماسك ساكن في appartement، باش تكون عارف. غايقول لك شي وحده انا appartement في جون appartement، تشري appartement ب 200 مليون تتسمى appartement، ما كتسماش شي حاجة اخرى، تسمى appartement. والله يرحم الوالدين، ما تبقاش تانفلونساو بهاد بوزبال هذا. اخرى ها بوزبال راه ما عارف والو، راه ما قاري على والو، ما قاري على ال money management ما والو، مخو خاوي بالجهد. الا خطا الضحك في راسو والله ما يعرف يدير شي حاجه. هادشي اللي كان.